عن المدنية العزال. دوما 12/12 اطلاق قذائف ال RPG على المدينة. حاملين سلاح الحرية وطلعنا ودحنا الله أكبر. قذفونا بهالدول، بس بهالدول. وبشار الأسد، بشار الحيوان عفوا، وما دخلوا بكل هالشيء اللي عم يضربوا علينا. كل اللي نحن قلناه إنه نحن بدنا حريتنا، بدنا اسقاط هالابن بإذن الله ساقط. جاكيت مكافحة الشعب.